وعبادك جاية من كل مكان، جينا فرحانين دعوة وزيارة ولمدينة بوعرفة وفيها مهرجان. جمعية بلقي ديها عبرة وحياة التورات تشي بالبرهان. نشكر بلقي نور هذه الدورة وكل قبيلة جايبة بعد الفرسان. محل تبني عمر جاية لها كبرى بضبي يا شيخة وبلا نقصان. لبستها شوف تعجب في النظرة وتزها وتفرح إلى شتها وانت قنطان. محلت ونظرة بدانت المعجوهة محمد العيد شيخة يزدي ويبان. لبستها لو لبها بتكدي صفرة ونزها بها كيل ورضة في البستان. محلت ولد إبراهيم تلعب بشطارة قادة نسها بشيخة يطلب غنان. لبسها فصل ربيع فتح نوارة وطبعها ركبها سن الشبان. محلت ولد الشعيب رهن الإشارة واللي هي الشيخ وخال شيخة عبد الرحمن. متلتها غير سوس بحيرة وشجرها دانية خو فرمان. ولاد الطهر جاو كذا من ورا والشيخ المحلى الصغير عثمان. لعبتها مخلات في قلبي حيرة وحق الشهادة نضرب العيان. نفسخ ببريقيل سكون الظهرة ونقدر كل فاس في مكان. معترك زور نيتان دلالة ونزل خير مصور بالخرفان. تفاجأ قلبي من الركبة والكترة داروا بالصربة ودخلوا للميدان. الرحالية يسلموا أول مرة ويطلبوا بفهم خذوا أمان. كيف دو جاو لويزة حرة وتلحمت عيالهم واللعب زيان. الفرسان سميلي من وسارة والبارود من الشعب ذات الدخان. دارت فيهم أنا أتطف صورة وأنا وسط جماعتي باص فرحان. دارت فيهم كاميرات تخطف الصورة وأنا وسط جماعتي باص فرحان. دارت فيهم كاميرات تخطف الصورة وأنا وسط جماعتي باص فرحان. الخاتمة تحبنا ونرى وينهض بهم شيخ مزقوا ميزان. أتتفاجأ إذا كنت مريض وتبرى هذا يبقى سر في وسط الإنسان. أروح تشوف لا تتبعش الهضرة والحقيقة خص هذه تبيان. يا بلادي يا الشجر المثمرة حاشا واش اللي زارك ونمشي جيعان. والتفريقة ضعف تضمن الخسارة والاتحاد بقوته يهزم عليان. أصلنا ماشي شكيمة والحمرة والنميمة والخديعة في الجيران. جدودنا كانوا صحاب المشوارة وشاه تاريخهم كانوا سجعان. الراجل يغطيه ربي بالسترة الديوتي البرية فيه الأديان. في والي سومات نفحك الحزارة والشاشية واش تقسي في العريان. يا ربي تخلي الحالة مستورة وتحفظ بلادنا من الفيتان. وارزقنا بالسليل زوينة خضرة ولا تحفيناش بفعل العصيان. للأمة كل عمى المغفرة واهدينا لطريق السنة والقرآن. وارزقنا المقام في الجمعة عمرة في عرفة ندعي ونتب الغفران. والصلاة على النبي أبو الزهرة محمد شفيعنا مر الفرقان. واجعلنا في المانتو خير الوارى ونكونوا معاه في جنة رضوان. والسلام عليكم. شكراً للشاعر رحمة الله الذي تفاعل مع وجوده الذي عبر في قصيدته على فروسية بني قيل وعلى نخوته وعلى شجاعتهم وعلى كرمهم. نشكره مجدداً بإدائه لهذه القصيدة. نبقى مع وصلة أخيرة من فرقة السبع الوديع مقدمة من طرف أتباع الزاوية القديرية البوتشيشية. ثم بعد ذلك نستمع إلى قصيدتين من شاعرين موهوبين السي عبد القادر وزار والسي بوسعة. فلتتفضل المجموعة. مشكور. Gracias.
Amen.
Yeah.